سلسلة التيزات هي واحد السلسلة درتها وكنهضر فيها على الموتور من التعليقات ديالكم وبطريقة خاصة ديالي اللي كتجمع ما بين الضحك ومعرفة معلومات على الموتور في نفس الوقت. والحمد لله وصلنا فيها 19 فيديو، يعني هضرنا على 19 موتور. نهار السبت اللي فات نشرت post وقلت لكم بلي غنحبس هاد السلسلة، وعدتكم بلي غندير فيديو ونقول لكم علاش. ايوا هذا هو الفيديو. سلسلة التيزات عجبتكم بزاف، فاذا علاش غنحبسها؟ السبب الاول هو المانيا المعلم. فيديوهات شورت هي ما تقاد ما كيجيبوا والو، ولكن ماشي هذا هو السبب الرئيسي، حيت انا اصلا واخد هاد صناعة المحتوى غير كهواية. السبب الثاني هو الدقيقة ما كنقدرش نهضر فيها على الفيديو، معنى اخر الموتور ما كياخذش حقه، لهذا سلسلة عاود ما غتكون شورت، غتكون فيديو طويل، وهكا الفيديو غيكون فيه جميع المعلومات وفي نفس الوقت يكون خفيف على القلب. وبغيت نزيدكم واحد الحاجة، هاد الفيديوهات ديال التيتيزات الا بغى شي واحد يدير بحالي اي صناعة المحتوى غير يصيفط ليا وان شاء الله غادي نعاونو. وهذا ما كان، هبط دابا وكتب لي الموتور اللي بغيتي ندير، وما تعرف يكون اختيارك هو اول موتور في سلسلة التيتيزات الطويلة. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.